السلام عليكم. اليوم طبقنا جد مميز. هو صيادية السمك، لكن بطريقة جديدة ابتكار، مع مجموعة توابل رائعة جدا. والصلصة حتى اللي رح نعملها جنبه هي فكرة جديدة. البهارات طبعا مجموعة التوابل اللي نحن رح نكونها اليوم ما شاء الله رائعة جدا. التوابل هاي اللي رح هلا نشكلها بتقدروا تستخدموها مو بس على الصيادية، بتقدروا تستخدموها على السمك، دجاج، انواع الرز، كلها راح تكون ان شاء الله لذيذة. الخلطة مميزة جدا والطبق مميز جدا، بتمنى فعلا انكم تجربوه، فيها تقنيات جديدة. خلينا نبدأ أول شيء بالتوابل. طبعا مجموعة التوابل يعني نحن من هون لشي شهر شهرين زمن اللي بيتابعونا راح تمتلي هذا عنه، بس كلها من أجود التوابل، أجود التركيبات. طبعا كلها تصميمي، يعني أنا هي صممتها لطبق اليوم، لكن مثل ما قلت لكم تقدروا تستخدموها لأي شيء بدكم إياه. راح نبلش في التوابل، بس بدي أعطي ملاحظة بالنسبة للكركم أو الزنجبيل او الخولنجان، هدول بيجوا اني اقسى شيء يعني في التوابل. هلا اللي ما في عنده امكانيه انه يجيب المكنه الراس الكبير او الراس اللي بيطحن هي الاشياء، فيكم ترى في الشاكوش او في المطرقه، ما بعرف شو بسموها، تحطوهم بكيس وتطرقوا عليهم لحتى يصيروا يعني في مجال انهم يدخلوا في المكنه الصغيره. يعني هاي بس ملاحظه، لانه احنا تقريبا اغلب الاطباق عم نعمل لها تركيبات مش اغلب الاطباق، كل الاطباق عم نعمل لها تركيبات توابل، اما تركيبات مثل هيك او حتى لو كانت التوابل الناعمه، فاحنا عم نحاول نشوف انه الطبق هذا ايش اللي بيصلح معه. هلا تشكيله البهارات اللي معنا، عندنا الكركم 60 جرام، عندنا الزنجبيل 70 جرام، عندنا الهيل، طبعا اجود انواع الهيل اللي هو الهيل الجامبو 25 جرام، عندنا القرفة العيدان 30 جرام، عندنا حبات جوزة الطيب، يعني هم كذا حبة، حبات جوزة الطيب اللي هن 15 جرام، عندنا لومي اسود، حصرا اللومي الاسود، لان بتشوفوا احيانا في تطبيقات البهارات بيبقى حاطه ممكن لومي فاتح او لومي يعني اسود. اليوم حصرا اللومي الاسود. اللومي 25 جرام، عندنا الكزبرة الحب 30 جرام، عندنا الكمون الحب 30 جرام، وعندنا الكاري مسحوق الكاري 30 جرام. هلا رح نحطهم كلهم وعندنا هون صحيح اللي هو صبغة الزعفران 70 جرام، كله ما عدا صبغة الزعفران، هاي بالاخير بستخدمها. هذا هيك بطحنهم برجع لكم. يعني هاي طبعا البهار اللي طحناه، الريحة لا اروع جد، يعني عبي البيت كله. وهاي هلا عندنا هون صبغة الزعفران، رح نديرها، رح نحركهم. هاي هون هيك خلطناهم منيح، تأكد انهم اختلطوا منيح. طبعا دايما بقول لكم انا مراتين زجاج، توابل ابدا ما بتصلح بمراتبين البلاستيك، ابوات البلاستيك، حتى لو كانت من اجود الانواع، لانه بتتسرب منها عطور التوابل. هيك دائما لما تكونوا تستخدموا البهار اول ما بتطلعوه تعملوا له عملية التنشيط هاي مشان تتنشط الروائح. الآن رح ننتقل للخطوة اللي وراها. الخطوة الثانية عنا اللي هي تتبيل السمك. أنا هون طبعا هي الصيادية عنوانها صيادية سمك الشعور، أو أي سمك تاني أنتم بتفضلوه، أو أي نوع تاني عندكم. يعني أنا جايبة سمك الشعور، شلت راسه، نظفته، قطعته. الآن بدنا نجيب هون نصف كوب من الليمون
او حتى اقل. خليني احط هون هيك. هذا رح ديره على السمك مباشرة. يعني نصف كوب من الليمون اخذت ربعه، والربع الثاني حطيته على السمك. عندي هون 4 معالق كبيرة من البهار اللي عملناه. وعندي هون ملح، يعني معلقة ونص اخذت منه. راح نحرك حتى يصير هون مثل المعجون. عشان يمسك على السمك. الآن هيك راح امسك التوابل وبلش ادير على السمك وبدي اترك. هي هيك. راح نحاول انه ندخل البخار لكل نواحي السمك. طبعا راح نوزع البهار والملح منيح ونضل نقلب فيهم. راح نتركهم على جنب لانه بدنا ننتقل بقى للوصفة الأساسية اللي هي تحضير الأرز وبدء خطوات هذا. رح يضل على جنب. هون نبدأ عملية القلي، يعني ممكن ياخذ له شوي احنا نعينه. الآن رح ننتقل لتجهيز الطبق الرئيسي اللي هي الصيادية. في عندي هون أنا 3 أكواب لأنه احنا طبعا حجم عائلي، اللي هو الرز الأمريكي. الرز الأمريكي الحبة الطويلة، رز أمريكي حصرا. عندي هون 4 بصلات مفرومين ناعم. عندي 4 معالق ورشستر صوص، 4 معالق صويا صوص حلوة حصرا حلوة، ربع كوب من اللي. عندي هون 3 معالق كبيرة من البهار اللي طحناه، وعندي الملح. الآن شو راح نساوي؟ الآن راح نبلش بحمسة البصل، يعملوا لها حمسة البصل. عندي هون أنا زيت حطيته بالطنجرة. راح أحط البصل، راح نبلش نقلب فيه. هون طبعا في خطوة بس ليبقى البصل راح نعملها نريح الناس من موضوع حمسة البصل، لأنه الناس إجمالا في ناس بتحب اللي هي الصيادية البنية، بحمسوا البصل لما يجي لينحرق وبعدين بحطوا عليه المرق لا، نحن الآن رح نعمل خطوة مغايرة لذيذة جدا وبتغني عن الخطوة هي كلياتها. لأنه إجمالا البصل اللي نحن بنحمسه كثير ليصير لونه بني أو أغمق من البني بغير طعمة الأكل، يعني بيعطي على طعمة مرار. فشوفوا الآن شو رح نساوي. خطوة كثير حلوة. حلو البصل هذا هو اصلا درجة البصل هي اصلا للصيادية، يعني صياديتنا نحن درجة البصل هي بالاصفرار بتكون. الان شو راح اعمل؟ راح اخذ الصويا صوص حرك، وهي الورشستر صوص. شوفوا البصل كيف صار معكم لونه، راح يصير على بني. هيك انا حافظت على البصل ما يعطيني نكهه على مرار، ودخلت له نكهه عالميه كثير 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 لذيذه. وراح هلا ضل حرك عين الريحه. راح ضل حرك لما يتبخر عندي شوي الصويا صوص والورشستر صوص. حصلت على لون بصل بني بدون ما احرقه، اضفت نكهه للصياديه. انا بدي هسه اوصل للون المطلوب. يعني هلا صار لي بحدود اكثر من 3 دقائق عم حرك فيهم. تحريك سريع ما بدي اخلي شيء بالزوايا. هيك كافي. هي الدرجة. ها البصل لاحظين مو محروق ابدا، متكرمل لكن محتفظ. اللي تحمر معي اكثر اللي هو الصويا صوص والورشستر صوص. هيك تمام كافي. شوف الخطوة الثانية.
هلا رح اطفي عليها حنشوف الخطة الثانية. الآن شوفوا شو عملنا. حطينا البصل على الرز. قلت لكم رز أمريكي حبة طويلة، حصرا أمريكي. أنا ما غسلت، ما نقعته، بس غسلته. أنا غسلته غسيل، صفيته. هلا رح حرك البصل فيه، وبدي أضيف كمان البهارات حوالي 3 معالق. راح نضيف الملح، كمية الملح. وشوفوا شو راح اعمل اضافة كمان. راح اجيب عصير الليمون، ربع كوب من عصير الليمون، راح احطه على الرز. يعني هذا مو للنكهة عصير الليمون، لكن له شغل بنحرك منيح منيح. صار لون الرز عم يصير على البنين. بصلة شايفينها اخذ اللون، بس ما أنا محترقة ابدا او محمرة. طيب الان بدنا نبدا في تطبيق الصيادية. برجع انه الرز انا بدي اياه هون بس مغسول مو منقوع. هلا راح نبدا بتطبيق الصيادية. لاحظوا هون احنا اللي عم نطبخ السمك لازم ينقلب زيت غزير، يعني اذا كان الزيت قليل ممكن يلزق، ممكن يتفتت، يعني بروح بشكل كويس. نرجع الان السمك هي رح نصفطه في الطنجرة تحت بعد ما قليناه وكل اموره تمام. رح ندير فوقه الرز، روايح جميلة جدا، روايح توابل مع البصل مع والآن بدنا نبدأ. قبل ما نبدأ رح نجيب صحن، رح نحطه هيك مشان يتقل الرز، رح نحط فوقه كمان تقلة. رح نبلش ندير المي. الرز الأمريكي كل كاسة رز بدها كاستين إلى ربع مي، يعني كاسة وثلاث أرباع. رح نبدأ ندير المي هيك تمام. يلا الرز هيك تمام. الآن ننتظر عليها لتغلي. الرز الأمريكي إجمالاً لازم ينغلى كتير أول شيء، مو مثل الرز العادي، يعني بده حدود 10 دقايق غلي وبعدين بنقصر عليه النار. ننتقل الآن لمرحلة تحضير السلطور أو هي الصلصة اللي راح تكون مرافقة بجانب السمك، لكن الآن طبعاً صوت طنجرة الصيادية عم تغلي. الآن رح ننتقل لتحضير اللي هو الطراطور. احنا بنقول الطراطور اللي هو الصلصة اللي بتتقدم بجانب الصيادية. صلصة طراطور لكن بفكرة جديدة، إضافة جديدة رح تعطيها بعد آخر في النكهة. رح نحتاج فيها لكوب وربع من الطحينية، 3 أسنان من الثوم مهروسة، ملح، رح نحتاج كوب من الليمون، رح نحتاج هون كوب ونص من صلصة الرانش الجاهزة، أخذنا منها كوب ونص، ومي لترقيق الطحينية. بدي تقريبا نص ضمة بقدونس، هي ضمة كاملة أنا رح آخذ تقريبا نص. رح نبلش الآن. أول شي رح ناخذ كوب الليمون، رح نروح فوق الطحينية، رح انزل برشة الملح، لازم الملح ينحط من الأول. هون عندي المي، رح رققها بالمي حسب ما بتحتاج. رح تحتاج كمان مي، رح ضل حرك، بس لازم بهي المرحلة دوق الليمون والملح. ممتازة، ما بتحتاج ليمون كمان. ترقيق، يعني هي شغلة نظرية.
بس هي ما تكون دفعة واحدة، على دفعات كمان. يعني لو احنا بدنا ناكلها بس جانب السمك لحاله، بالسماكة هي بتكفي، بس انه لو احنا جانب الرز كمان شوي نضل نضيف ونحرك. كل ما بنلاقي انه لسه بدها كمان بنضيف لها. بدها تكون على جديدة، بدها تكون هيك بهالكثافة هيك تمام. رح ننزل عليها الثوم. هلا رح ننزل بالرانش كمان معلقة جديدة. هو الجديد فيها إضافة الرانش، رائعة جدا، إضافة رائعة. ناخذ لها كمان شوية مي منيح. آخر شيء إضافة البقدونس، رح آخذ ما يعادل نصف بومة، يعني مشتين طبعا. هيك لازم ندوق كل خطوة في الأكل، لازم ندوق. الله، جربوها، انا متأكدة رح تعتمدوها. هلا بدنا ننتظر بقى الصيادية لما تستوي. احنا الآن شلنا التقل اللي كان محطوط على الأرز لأنه خلص يعني أخذ وضعيته، ما عاد هذا، بس لأنه البصل عندي هون على الوجه رح نحرك هيك بالشوكة. إذا حسينا الرز بده زيادة لمي نزيده مي، لهون رح زيده شوي. طبعا أكيد في كل لحظة في الطبخ لازم يداق، يعني الملح هون الملح عندي تمام، بس رح احط له كمان شوية مي. طبعا الرز الأمريكي ما بيخبص، معروف عنه إنه ما بيخبص. رح سكر عليها كمان شوية مي، رح سكر عليها من النضوج بتاعها. الآن بسم الله ما شاء الله ولا قوة إلا بالله، انتهى الطبق. هاي حبة الرز تفلفلت. على فكرة احنا اضفنا الليمون، ربع كوب الليمون، هو مش بس للنكهة، اكيد للنكهة لتدعيم طعمة الليمون فيها. الليمون رح يساعد كمان، يعني المهمة الإضافية له حيساعد الرز هذا في النضوج، لأنه عادة الرز الأمريكي بغلب في النضوج، وإحنا حطيناه بدون نقع، لأنه هو يعني في بعض الأطباق يوضع فيها بدون نقع، فلذلك أضفنا ربع كوب الليمون مع الصويا والورشستر صوص، حيعطي معادلة في نضوج الأرز جميلة جدا. بلتقي معكم في مرحلة التقديم وتذوق النكهات. الآن صياديتنا بسمك الشعور والتوابل الخاصة أصبحت جاهزة. والآن طبعا لحظة كالعادة التذوق والحقيقة واكتشاف النكهات. قطعة من السمك هاي هيك، نشوف. شيء فوق الوصف، جد رائع جدا. محموضة، كيس الحموضة فيها طعمة البهارات، طعمة البصل، طعمة البقدونس. طبعا هذا احنا البقدونس ما رشيناه زينة، هو من لزوم الطبق. يعني شي خيال.
شيء رائع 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 جد، يعني ما عم بقدر اوصف لكم اياه. حرجع له كمان لانه جد مجرد ما اخذت لقمه ما بدك توقف. ذوق من السمك. رح ناخذ من الصلصه. ندوقها مع الصلصه. احكي لكم عن جد شيء رائع، شيء رائع، يعني سلم النكهات شيء رائع. إذا ما دقتوها بتروح عليكم. بنصحكم إنكم تذوقوها وتجربوها حتى تذوقوا اللي أنا دقته. تناغم رائع جدا جدا جدا. بتمنى إنكم تجربوه. وهيك بنقول النكهة تمام. سلام.